السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير. نوريكم الاخوان بهاد الكوبله هادي، ومنها نهضروا شويه، نهضروا على الفيديو اللي فات اللي لحد الاخير، نهضروا عليه شوية الاخوان مع راه حيدتو. ومنها نولعكم الاخوان بهاد الكوبله هادي، هاد الذكر هذا والنتوه ديالو هيا عنده حالي دابا، اللهم بارك. هذا راه شنو بورا الاخوان. المهم بالنسبة للفيديو الاخوان الاخير اللي حتى راه حيدتو، هضروا معايا بزاف ديال الناس، هضروا معايا بنادم من l'Europe كاع، من برا la France، الصبليون، بنادم هنا اكادير، بنادم في كازا، بنادم بزاف ديال الناس هضروا معايا قالوا لي ودي داكشي ما لا عطي لبنادم اتساع، ما تسوقش لبنادم. والناس راه عارفين الحقيقة، وفعلا داكشي اللي كاين راه 70% ولا 80% راه عارفين الحقيقة، عارفين اش كاين. واحد 10 ولا 20% هي اللي باقي مسكينه في دار غفلو، راه ما غاديش يزقلوها الا طاحوا فيها ديك 20% الا طاحوا فيها الخوت راه ما غيزقلوهاش. المهم ما عليناش، كما قلت لكم الاخوان حيد داك الفيديو، هضروا معنا الناس بزاف تيقولوا لي ودي، قالوا ودي تولع وما تسوقش لبنادم وانت ماشي ديال هذا الشيء. وفعلا حنا ماشي ديال بدا نتبرشوا مع بنادم هنا شي كيسب في شي وداك التخربيق. انا ضربتني النفس على ثلاث الحوايج، على كيسبوا الوالدين ديال داك الدري ما دار لهم والو، الدري ياسين تيسبوا ليه في والديه هما الاولين، عاد بدا كيسب حتى هو، ديما تنقولها هما الاولين بداو كيسبوا فيه، عاد بدا كيسب. والثانية تيكذبوا على عباد الله، هو تيقول لكم الحقيقة وانتم ما رضيتوش بديتو كتسبوا فيه. والثانية داكشي اللي قال هو الحقيقة، ما كذبش عليكم، انتم اللي كتكذبوا على الناس. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، داكشي ما بقيتش انا نهضر عليه، اخر مرة نهضر في هذا الموضوع هذا صافي، جمعنا وطوينا. الله يعاون. الحقيقة اللي بغى يعرفها الاخوان راه باينة، اللي ما بغاش يعرف الحقيقة راه ما عندنا ما نديروا ليه. المهم راه غير شتيها من خلال الكومونتيرات اللي حطوا لي الناس تما، تيبان لي كلشي فاهم الديكور. واحد اللي خرج تيعاير مسكين، خليه ما عادش نجاوبو كاع، ما جاوبتو في الكومونتيرات، ولي دابا الله يعاونو، خليه تيعاود يجي يهضر معايا غادي نعاود نجاوبو ديك الساعة. وما كلشي تيقول لي راه عندك الصحة، راه داكشي اللي كاين، الله يهدي ما خلق. وتيقول لك بنادم واخا داكشي خلي بنادم ما تضيع ما عندها الطاقة، وفعلا داكشي اللي كاين، ما نضيع انا الطاقة مع بنادم، راه كلشي عارف الحقيقة، كلشي عارف الحقيقة الاخوان. وهذا الموضوع سديتو انا ما بقيتش غادي نناقش كاع مع بنادم انا بحال هاد المواضيع، نتولع مع راسي حنا نديرهم باش نتولع، انا ديما تنقولها حم ديالي كنتولع بهم الاخوان. انتوا الاخوان تبارك الله اللهم بارك، بغات تنزل بغات تمشي الذكر ديالها هما، نولعكم بهم الاخوان شوية. وكما قلنا انا راه الهدف ديالي هو نتولع، راه مولع مع راساتي، والحقيقة راه باينة وراه كلشي باين. اللي بغى يخدم عقلو يخدمو، اللي بغى يبقى في دار غفلون راه هو اللي غادي يخلص. نهار تشري كوبله ب 2000 درهم ولا 3000 درهم وتبي تبيع يعطوك فيها 300 درهم، عاد تولي تقول فعلا كاين هذه القضية. المهم الاخوان كما قلت لكم هذا الموضوع راه سديتو هنا، ما بقيتش غنناقش فيه. انا الحمام ديالي كنتولع فيه، كنربي اللي عجبني كنربيه ومولع ومستوني. نهار يطلعوا لي في الراس راه غادي نحيدو، واخا راه في الصيف كنت غنحيدهم الاخوان، ماشي حيت طلعوا لي في الراس، حيت كانت واحد الوقيته الساعة الا كيطلع لك الدم، ماشي من الحمام، من حوايج اخرى كاع. مثلا كتبيعها تسافر واحد 3 ايام 4 ايام تيبقاو الحمام شادينك ما تيخليوكش. انا ما كنقدرش نسافر ونخلي الحمام ديالي، ما يمكنش ليا. واخا يقولوا لي مالين الدار ها سير نقابلوهم لك، تنقول لهم اودي لا، الحمام ديالي خصني نقابلهم انا ولا يكون الخوادري. مازال الا كان الخوادري كيهنيني، ما كاينش هو راه خصني ضروري نقابل الحمام ديالي انا الاخوان. هانتوما كما كتلاحظوا تولعوا معنا الاخوان. الكوبله ديال السيفينوس ديال الدري اللي كنشرا راه باقي عندي، ها هو الولد عندهم، راه عندهم واحد الفريخ اللهم بارك، راه بغاو يبيضوا عاوتاني هنايا. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو هذا، الفيديو درتوها باش نوضح داك الشيء اللي كاين. كما قلت لكم الفيديو راه هضروا معايا الناس وحيدت كاع داك الفيديو مسحته، كما قلت لكم ما نضيعش الطاقة مع بنادم. وان شاء الله الفيديو الجاي الاخوان غادي نصور لكم، كنت عند واحد الصديق خويا محمد في التمسيه، تولعنا عنده، صورت عنده فيديو غنلوحو لكم. والفيديو اللي وراه لح لكم واحد الفوليره ديال اللحم، يلاه شريتها الاخوان، يلاه تقديتها راه دارت فيها اللحم، بعدا نخرج نوريها لكم كاين على برا. المهم راه صورتها من الاول، درت عليها فيديو كلشي، دابا راه نوريها لكم حتى الفيديو غادي تشوفوها. ها هي الاخوان هاد الفوليره راه جبتها وكانت ثقيلة الاخوان، هرستها عاود تسديتها وداك التخربيق. راه كما قلت لكم راه صورت فيديو، الفيديو اللي وراه هذا دابا هذا اللي كتشوفوه، الفيديو اللي وراه نصور لكم توليه عند الاخ محمد في التمسيه، حتى هو عنده الكناريو. والفيديو اللي وراه غادي نوريكم هاد البراكه هذه اللي صاوبتها وداك الشيء كامل. وهذا الشيء كان اخوان في هذا الفيديو هذا، درتها فيديو باش نوضح لكم اش كاين وصافي. وكنتمنى الاخوان يعجبكم الفيديو، واللي عجبو الفيديو ديروا abonner و like وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم.